أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین کرام سامعین کرام हम आपके सामने खुशामदीद कहते हैं वेलकम करते हैं हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आज हम इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो में तशहुद और अत्तहियात की दुआ को इंशाअल्लाह ताला सीखेंगे। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम التحيات لله التحيات لله والصلوات والطيبات والصلوات والطيبات التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته السلام علينا السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله